اهلا وسهلا ومرحبا بالغزالات ديالي. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اموركم هانيه؟ توحشتوني، انا توحشتكم وبزاف بزاف البنات، والله العظيم الا توحشتكم توحشت عليكم. واخا دابا راني كنحط كل نهار وكنهضر معكم كل نهار، ولكن راه كنتوحشكم كل نهار. لا يخطيكم عليا، الله يكبر بكم كما كتكبروا بيا في لي ميساج ديالكم، كما واقفين معايا ديما في لي ميساج ديالكم. واخا نعيا نشكركم البنات، ما غاديش نعطيكم حقكم. الله يحفظكم ليا ويخليكم ليا يا ربي. قبل ما البنات ما نكملوا ما نبداو الفيديو اصلا الباقي ما بديناش، ما تنساوش البنات اللي باقا ما دارتش ابوني لاشين ديالي تابونا فيها، تضغط على داك الزر الاحمر وتضغطوا على الجرس. ما تنساوش البنات، والجرس فعلوا خاصيه ديال الكل. فاش كتضغطوا على الجرس كيعطيكم 3 ديال الاختيارات، كتبركوا على الاختيار الاول اللي هو الكل. المهم البنات ما نطولش عليكم. اليوم ان شاء الله ناويين ندير واحد الاكله ديال لي بات اللي هي الكغاتان، توحشتها بزاف بزاف بزاف. ايوا وقلت نبارطاجي معكم هاد النهير هذا، خليكم معايا ما تمشيو فين. وكل كبيدات، اش اخباركم؟ صافا عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيانه؟ ناري هاد يا ربي يعفو ليا، نبدل هاد التريبي اللي هنا كتنزل ولا التليفون تيتقل عليها. ماشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ ها هي غتنزل ثاني. المهم حالفه تحمقني. صافا كلشي بخير. المهم اختكم عرفتي اليوم غادي ماشي اليوم، راه وليت هاد الايام هادي ما نكذبش عليكم تارون في الماكله وكنتزاد دغيا. واو زعما ما بقيتش ما كناكلش نهار كامل ووليت كناكل بالليل، هذا هو الغلط الكبير. المهم غير اليوم وصافي ما نعاودش. المهم البنات شكون تيغوت؟ خلاني كنسمع الغوات بالي حماق دايز من هنا. وسديت الشرجم، راكم عارفين الله يستر، توقعوا اي حاجه يقدر يديرها. المهم البنات غنمشي دابا كما قلت لكم تشهيت لي بات الكغاتان. شفتوا الكغاتان شحال ما كليتوش؟ عرفتوا شحال راه مده طويله هذه ما كليتش الكغاتان قبل ما نبدا الريجيم. ما كليتش الكغاتان عرفتي، وتشهيت وصراحه وقلتها لراجلي، قلت له اجي الكغاتان شحال هذه ما كليناه، وقلت علاش لا ما نديروش بالبيشاميل ولا صوص طوماط والفرomاج. المهم صراحه جيت البيم اولا ناخذ غير لي بات، قال لي بات عندي لا ما خفت نكذب والله ما عقلت. المهم جايه اولا ناخذ زعما غير لي بات وناخذ هذا لا كريم فريش. صدقت واخده لي بات لا كريم فريش، واخده لي 4 فرomاج، واخا عندي الفرماج الحمار هذا غابي. صدقت واخده لاصوص نابولي، واخا ديجا جبت معايا مطيشه وبصله. المهم رونتها وانا غادا الوجهه الى الجزار. نمشي ناخذ الكفته نديرها بشويه غير شويه، غناخذ غير واحد 20 درهم ديال الكفته، غير نسمه غير الريحه. وهذا الشيء اللي كاين. ويلا معايا البنات ناخذوا الكفته وابخي نطلعوا للدار ونوجدوا الكغاتان اونصومبل. اول حاجه بديت بها من بعد ما دخلت للدار هي بدلت حويجاتي. المهم فكرت هاد اللبسه هادي غنبقى دايرها غير هكا للدار، ما بقاش نخرج بها، مابقاش كتعجبني هكا الزنقه. المهم البنات غادي ندوز اول حاجه نديرها نسلق لي بات. فاش كنسلقهم ديما الماء طايب، كاين اللي كيديرهم في الماء بارد، انا ما عمرني شفتهم في الماء بارد. المهم الماء طايب كندير فيه شويه ديال الابزار، الملحه، شويه سكينجبير، راه كيجي سكينجبير زوين في تسليق د لي بات، والثومه غبره صافي. نديرهم البنات ديروا واحد طريف ديال الزبده صغير اولا قطيره ديال زيت البلديه باش ما يتعجنوش لكم لي بات. المهم بغيت نقول لكم شكرا بزاف على الافكار اللي عطيتوني بالنسبه بخصوص الصاله. فاش قلت لكم بغينا نديروا لي كانابي، 80% قالوا لي ديري الكانابي و20% قالوا لي خلي صالتك ما تضيعيهاش، ما غتجيبلكش الثمن وانت مصايبها غاليه. نفس الهضره اللي قالت لي الوالده، قالت لي بنتي غير غتضيعي فيها، اللهم خلي صالتك وديري التلفازه تمايا واستافدوا منها. المشكل ان راجلي هذوك السدادر ما تيقدرش يجلس عليهم، يعني بغا هكا شي حاجه رطبه. وخا انا قالوا لي الكانابي ما كيصبروش، مي غالبا غادي نشوف اما غادي ندي الصاله عند الوالده وندير كنابيات جداد، يعني نخلي الصاله ما نضيعش فيها، اولا لا جات لي ثمن اللي مناسب ديالها غادي نبيعها ونشري لي كنابي. هذا هو الحل اللي لقيت، يعني الصاله ما غنفرطش فيها
شي ثمن اللي خايب بزاف، ولا ما جابتش هذاك الثمن غنحطها عند الوالده وغادي بحال هكا نشريو لي كانابي مزيان مع. المهم دابا دزنا كنوجدوا البنات البيشاميل. الناس اللي ما كتستقلهمش البيشاميل انا قلت شنو غادي ديروا. كتاخذوا كما شفتوا معلقه جوج معالق كبار مزيان. هادو الناس اللي ما كتستقش ليهم ديروا عليها حتى كدوب، حتى هاد العناصر قدام ما عمرنيش بزاف ديال النشا اولا معلقه كبيره عامره ديال النشا. انا كنفضل انكم ديروا النشا وما ديروش الدقيق. علاش؟ النشا كتجي خفيفه، الا درتو الدقيق مع لي باتناري كتجي فريمون ثقيله بزاف. صافي وكنحركوا داك النشا مع داك الزبده خارج النار حتى كيندمجوا مع بعضياتهم. خارج النار كندير واحد نص كاس ديال الحليب هو الاول وكنحرك مزيان حتى كيتخلط داكشي، عاد تكملوا الكماله ديال الحليب. يعني ما تجيوش البنات وديروا كلشي دقه وحده، اغلبيه راه كتدير لهم الكويرات وكتجيهم خايبه وما كتصدقش لهم. هذه الطريقه باش تصدق لكم البيشاميل. خارج النار حركوا ديروا غير شويه الحليب بيد ما تخلط كلشي، عاد تكبوا الكماله ديال صافي. دابا غادي نبدا نسخن ليا الماء ما تغفلوش عليها. الا غفلتوا عليها غادي تكركر ليكم. وغناخذ شويه د لا كريم فريش غنديرها، انا كتعجبني اوبس كتعجبني بالنكهه د لا كريم فريش تكون في البيشاميل. صافي غنبدا نحرك. غادي ندير ليها الملحه والكوزه محكوكه وشويه ديال من هذا الفرomage 4 فرomage. هذا تا هو كيعجبني في لي باط البنات. ما لقيتش، كنت باغا ناخذ البارميزون مي ما لقيتوش. دونك كتاخذوا هذا راه مخير البيتزا سميتهم لي باط، حيت فيه 4 ديال انواع الفرomage كيجي بنين. ديروا منه شويه هنايا وشويه ديروه خلطوه مع لي باط. دابا نوريكم كيفاش. صافي غنتسنى دابا غير هذه تعقد لي ولي باط يطيبوا ليا ونتلاقاو اخر. صافي البنات كما كيبان لكم انا هي الختوريه اللي بغيت. هذا هو القياس اللي باغا، لان باقا غنخليها تبرد وغتزيد تقال ليا. دونك انا هذا هو القياس اللي بغيت. ما كيعجبونيش لي باط كتجي فيهم ديك الميه ديك البيشاميل ثقيله معجنه، كتعجبني تكون خفيفه. غنطفي عليها. البنات غادي ناخذ هاد المقله العجيبه اللي بزاف قالوا لي صرا لوحيه. والله يا البنات لا مقيله عزيزه عليا، كتجيني صغيره. الاخرين كنجبدهم كبار كيمرضوني. صافي غنشحر هاد البصله. وهنا البنات كناخذ الكفته اللي غادي ندير في لاصوص بولونيز. بالنسبه للكفته البنات ما كنسموها حتى شي حاجه، صوف الملحه والبزار باش كيبقى فيها داك المذاق ديالها. وبغيتو ديروا شويه الزعتر ابار سا ما ديروا لها لا عطريه الكفته لا والو. وجدت ليا الكفته ما تقليوهاش مزيان. ما بغيتش نقليها مزيان، راكم عارفين نورمالمون خصك تقلى مزيان. انا قلت باش تبقى ليا هكاك شويه رطيبه غناخذ هاد لاصوص هادي وغنحاول نهبطها. نتوما ديروا لاصوص اللي كتصايبوا، راه حاطه بزاف د الوصفات في القناه البنات. اللي حاطه في لاشين ديال لي صوص ديال الدار. صافي غنقلي هاد المطيشه شويه مع الكفته. ديك المطيشه مازال غادي نزيدها البنات مع لي باط. ثاني غنقليها هكا. انا كما قلت لكم كتعجبني تكون لاصوص كثيره. غير ما فياش اللي وجدها دابا. المهم من بعد ما لي بات سقطروا مزيان من الماء ما يبقاش فيهم الماء كنديرهم هكا في شي بول كبير وغادي نقص منهم شويه جاوني كثارين. وغادي ناخذ ديك لاصوص بولونيز اللي هي الكفته مع مطيشه غادي نخويها كامله. كاين اللي كيبغي يدير طبقات، انا لا كيعجبني نخلط كلشي. وغناخذ نص الكميه او لا قل من نص ديال البيشاميل، بغيت نقول اكثر من نص. شويه ديال العطريه ديال لي بات هذه كنشريها هكا من عند حمزه واجده، والفرomage لي كات فرomage حتى هما. وكنخلط كلشي البنات، كتخلطوا بهذه الطريقه هذه. ما تخافوش لي بات تعجل لكم لان اصلا ما مطيباهاش الطياب كامل، مطيباها تقريبا غير شي 60% اللي مطيباها. دونك كيتخلط هادشي مزيان مزيان وتغطيوه وتخليوها واحد نص ساعه هكا، ساعه المكانه. عاد ديروها في المول ديال الكراطه. صافي من بعد ما خليته واحد شويه واحد نص ساعه هكاك غندوز دابا البنات غادي نقادو في المول. كيفاش غادي ندير ليه في المول الكراطه؟
افضل حاجه ديروا هي ديروا البيشاميل من التحت البنات. فزقوا شويه د البيشاميل تحت في المول، عاد ديروا الطبقه الاولى ديال لي باط. كندير نص الكميه هي الاولى، كنعاود ندير من فوق منها شويه د لا كريم فريش حيت انا كنبغيها تكون شويه فازقه، ما تكونش ميكونش الكراطا ناشف. وكنزيد ثاني واحد شويه ديال البيشاميل فوق من لا كريم فريش، وغادي ندير طبقه ديال الفرomاج، وعاد غادي نكمل داكشي اللي بقى ديال لي باط، ونعاود ندير لاصوص بيشاميل من الفوق وندير الفرomاج. علاش؟ باش كتجيني هكا كامله ملبسه بهاد الصلصه. كاين شي يعني كاين اللي كيدير واحد الطريقه اخرى، هو انه كيخلي هكاك لي باط بيضاء، كيدير طبقه د لي باط، كيدير طبقه د البولونيز، كيدير طبقه د البيشاميل، وكيعاود نفس الشيء. هكا كتجيني ما كتجيش كامله ملبسه بلاصوص، كيجي جهه ناشفه جهه فيها لاصوص، ما كتجيش زوينه. مي بهاد الطريقه كتجي بنينه. كذلك نعطيكم واحد الاقتراح البنات، الناس اللي كيبغيو يوجدوا الغدا ديالهم بالليل ما عندهمش الوقت بالنهار باش يطيبوا، افضل حل هي انك ديري هكا لي باط طايبين بهاد الطريقه هذه كما شفتوا دابا درت. ما ديروش غير البيشاميل، بغيتوا ديروا البيشاميل ديروها، من الاحسن كنقول خليوها ديال الطبقه الفوقانيه. هاد الطبقه الفوقانيه ما ديروهاش، وكتغطيوه بالسلوفان وكتدخلوه للثلاجه، ولا غد ليه منين تجيو البنات من الخدمه ديالكم عاد ديك الساعه ديروا ليه البيشاميل من الفوق وديروا له الفرماج ودخلوه يطيب. هكا كتكونوا يعني ربحتوا الوقت، وجدوه بالليل وطيبوه بالنهار، راه ما كيوقع ليه والو، بالعكس عاد ما كيزيد كيولي لذيذ كتر وكتر. نتمنى هاد الفكره تكون عجباتكم. انا اختكم راه كتكثر الفرماج البنات، انا عندكم البيتزا والكراطان يعني ما كانش فرماج كثير كنعطيهم حقهم في الفرماج، يعني ما كنتقرزش عليهم باش هكا ناكل يعني كنتبن. خويت البوطاجي كامل. بالنسبه لي باب حيدت منهم شويه، هادو خليتهم ناشفين ما فيهم حتى حاجه كما كيبانوا لكم. بالنسبه للجاد مدرسه يعني طيبت اللهم نحيد عليا تماره. هادو ناشفين غادي نخليهم ليه حتى الغدا يجي من ليكول، وندير ليه بهم الطون حماق على الطون البنات مع لي باط كيعجبوه بزاف. وهادو درتهم ليه الغدا ان شاء الله، حيت ديجا فيهم لاصوص وفيهم كلشي، يعني حيدت ليه قبل ما ندير البيشاميل. صراحه هو ما تيبغيش هكاك البيشاميل البيضاء من الفوق، ما تيبغيش كغاتان، كيبغي بحال هكا. دونك غدا عاد غنسخنها له ان شاء الله، ونقدر نزيد له عليها شويه ديال لاصوص طوماط، وندير له معاها الكفته. ديجا راه عندي الكفته جابها لي بابا صافي، ويديها ليكول وهنا مهنيه من الغدا ديالو. وهذا كما قلت لكم الا جا الجوع ياكلها مع الطون، سينو راه غد ليه نصاوبها له وندير له معاها شي برجر ولا شي حاجه. وهذا الشيء اللي كاين صافي. دابا هادو غنديرهم في الثلاجه، وغنتسنى الكراطان ديالي كما قلت لكم غير يذوب الفرماج، ونتلقاو لما يجي راجلي ان شاء الله ونتعشاو ونقول لكم كي جا الكراطان. البدايات ديالي كنقرا لي كومونتير ديالكم وبغيت نجاوبكم بالنسبه للناس اللي قالوا لي ساره اما احسن واش السوقان في المدينه ولا في لوطوغوت. انا غنقول لكم البنات هو السوقان في لوطوغوت زوين. علاش؟ حيت الطريق مسرحه، ما كاينش تما تخافوا يخرجوا لكم لا الكلاب لا حاشاكم البقر لا حتى شي حاجه. الطريق كما قلت لكم ما فيها لا حفاري لا والو، ما كاينش بيكالات، ما كاينش الماطر، ما كاينش داك الروينه كامله. دونك كتسوقوا طرونكيل وبخير، وكتمشيو بالسرعه ديالكم، ما كتبقاوش غادي بشويه زيد حبس زيد حبس زيد وقف ها ستوب هادي. المهم حتى الطوموبيل كترتاح وكل شيء. بالنسبه ليا لوطوروت مزيانه وفي نفس الوقت خايبه. علاش؟ حيت فيها السرعه، خاصك ما تسوقي فيها حتى تكوني متمكنه، يعني كتعرفي تشدي الفولون ديالك مزيان، ما تبقايش غادا وكتدخلي من هنا وتخرجي من هنا وتمشي من هنا وترجعي من هنا. حيت راكم عارفين اغلبيه يكونوا قابطين هذا الفولون كيسها، وكتلقاي كتمشي على اليسار شويه ترجع على اليمين شويه. هذه لا، هذه ما خصهاش تكون البنات. علاش؟ لان صعيبه، يقدر الله يستر يكون جاي شي واحد السرعه اللي خياليه. راكم عارفين واخا تيحدوا لهم السرعه في 120 راه قليل اللي كيمشي ب 120، راه الاكثريه كيمشيو بكثر. دونك الله يستر تقدري تسهاي وتمشي بك هكا اليسار، يجي شي واحد لا قدر الله يضربك. دونك في هذه الحاله شنو خصك ديري؟ ماشي غادي نقول لك تخافي وتخلعي، لا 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 لا، ما تخافي ما تخلعي ما والو، غتسوقي اختي في لوطوروت. غير هو شنو غديري؟ غتمشي بالسرعه اللي انت تقدي ليها. هما عاطينك السرعه لو مينيموم 60 ولو ماكسيموم 120. انا باش مشيت البنات ما بين 80 90، حيت يلا اول مره قال لك اللهم سلكه ولا ندامه. انا كنوصيكم وشدوا اقصى اليمين ديالكم. الناس اللي مبتدئين ماشي تقولي لا انا باقا ما متمكناش، انا هادي تنوضي ديري انت بالناقص. لا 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 لا, لا زعمي كوني زعيمه. غير هو شدي اليمين ديالك، راه تبارك الله كاين اتساع في الطريق، شدي اليمين ديالك اقصى اليمين وسيري بالسرعه اللي تقدي انت تتحكمي في الفولون.
يعني فين كيكون الله يستر الكوارث بالنسبه للناس اللي بادين كتلقاه يلاه بادي وضارب 120 وغادي طاير، دونك ما كتحكميش في الطوموبيل. في المره الاولى باش تحيدي الخلعه والدهشه سيري اختي غير 70 كاع 80 90، ولكن شدي اليمين، ما تفكريش انك ديري 70 80 وتمشي في الوسط ولا تمشي في الطراجي الثالث. ديما سيري في اليمين ديالك. مشيتي في الطراجي الوسطاني خصك تضربي 100 110. الطراجي اللي من اللي راه 120 الفوق باش كيمشيو. يعني هذا هو اللي غادي نقول لك، ماشي زعما نخلعك ولا شي حاجه، لا كما قلت لكم شدوا غير اليمين ديالكم وهذا الشيء اللي كاين. واما الطريق الصراحه السوقه فيها غزاله. المدينه بيان سور كتكون خايبه لان زيد حبس وستوبات والروينه وهذا خارج لك منها وهذا داخل لك منها. حتى صراحه كل مدينه وكيفاش على حساب الطرقان. حنا قنيطره عندنا الطرقان الصغارين بزاف والحفاري فيهم، والروينه في قنيطره. زعما قنيطره راه ولات هي اكثر من كازا، ماشي اكثر من كازا ولكن بحال كازا تقريبا. من الرباط صراحه عجبتني انا. الرباط كنت متخوفه منها، علاش كنقول لكم ما تسبقوش الخوف. يعني زعموا كون ما زعمتش ديما غتبقى عندي ديك الفكره ديال ان صعيب نسوق في الرباط، ما نقدرش نسوق في لوطوروت وغنبقى هكا. دابا الحمد لله نقدر نمشي اي بلاصه ما عنديش مشكل. كتحيد غير ديك الدهشه الاولى. كما قلت لكم السوقه في الرباط عجباتني بزاف، الناس منظمين، ما نكذبش على الله. شوف واخا قنيطره مدينتي ولكن ما نقدرش نقول شي حاجه اللي ما كايناش. انا هكا ماشي حيت مدينتي خصني نزوقها ونلصق لها البولات، لا هنا قليل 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 قليل. ما غاديش نقول كلشي خايب، مي كاين واحد الفئه لا حول ولا قوه. غتقولوا لي حتى الرباط ولكن لا علاقه مع قنيطره. تما الناس كتحترم الطراجيات ديالها. ستوب ستوب، ما كاينش هذا حارك ستوب، هذا خارج لك من هنا، هذا داخل لك من هنا. ما كاينش كلاكسونات بزاف، ما كاينش كاع الكلاكسون صراحه. لما انا بعدا مشيت ما سمعتش الكلاكسون. قنيطره الكلاكسون كينفخوا لك الراس ديالك. هادشي اللي كاين البنات. وزعموا كنعاود نقولها لكم، زعموا توكلوا على الله وقراو ايه الكرسي وتوضاو وصليو وقولوا بسم الله وشدوا الطريق. الله يسر لكم كاملين. واللي باقا ما شداتش البيرمي الله يسهل عليها تشدو ان شاء الله. واللي ما عندهاش طوموبيله الله يعطيها شي رزيق منين تشري طوموبيل. هادشي اللي غنقول لكم. يلا يوجد الكغاتان ونتلاقى. انا البنات انا شافوا لي الكغاتان صراحه جا فن، جا كيشهي، جا غزال يا سلام. باقي غير المذاق حنا نذوقوه ونردوا عليكم الخبار. المهم راه واعر. شوفوا ما تحمروش بزاف غير يذهب، ما تخليوش ثاني تيتحرق. شوفوا نصا كيفين باقي محطوط. اوه يا سلام بنا. المهم البنات حنا حطينا الطبيصلات لان هادشي بان ليا سخون ضروري خصنا نهزو نحطو في طباصل. صراحه تشهيت واخا كناكلو شويه معطله، وليت كنعيق في الليل هاد الايام هادي. دوزو تاكلو. المهم البنات حنا كي جاك بعدا الكغاتان راجلي قال لي الا ما كانش الخبز ما كيتسماش هو زي ماكله، خاصو يغمس ما يزيدش عليه لي باط وهادشي. ولكن بصراحه كي جا ترى عارفك ما كتكذبش وصراحه راه ما تيكذبش. حاجه كانت خايبه والله تيقولها في الفيديو يقول لك خايبه ما عجبتنيش. مادام زوين وكياكل فيه دونك راه عجبو. اما كون ما عجبوش ما ياكلوش من الديبار. هو غير تيشوف البيشاميل كيكحل بالعمى، مازال تكون غير لاصوص طوماط مع لي باط ماشي مشكل كيدوزها. غير كيشوف البيوضه البيشاميل كيكحل بالعمى. المهم انا غادي ندوقها ونقول لكم. دابا واخا نقول لكم زوينه ما غاتيقوش بيا، غتقولوا كتشكر راسها، ولكن والله الا زوين. هو ناقص شويه بالملحه. اجي تاكل كاع لا. يلا البنات تلاقاو بنات باش جالسين باش نايضين باش دايرين. صراحه جاتنا الشحفه، بقى علينا جات فيا الشحفه بغيت عاصر حتى دار لينا حنا الشحفه. شوفوا كي خارجه اختكم غنخرج غير بهاد الحوايج ديال الدار. انا نخرج هكا شو جات خارج. المهم اللي لابسينو خارجين به غنمشي نضال ياسين وغادي ناخذوا شي كلاص. ما نمشيش بانطوفه سخونه، ناخذوا غير شي كلاص ولا شي حاجه. دابا 11 لاروب هذه اللي هي كما كتكون 11 لاروب هذه غنمشيو دغيا ناخذوا شي كلاص ولا شي حاجه. تيرمون داك الكغاتان بنين بزاف. كليت فيه انا حتى غلقت قلت ضروري نتمشى. راجلي تا واكله
راه في بالك كانوا جالسين حتى كنوض وخرجوا ما عندناش مشكل. يا ربي نلقاوهم غير باقيين حالين. كاينه معنا الكمامه البنات، راه واخا بزاف الناس مابقاوش كيهزوا معاهم الكمامه، راه ولاو كيشدوا عليها المخزن، راه كيشد دابا على الكمامه. ردوا بالكم ما تشوفوش كلشي حيدها تحيدوها. ماك شنو نصرا مشي يجيب المشى الماكله ديالو، غير غيديها معاه باش الا لقينا المشيشه برا يعطيها تاكل. واحد المشيشه كيجيب لها ماكلتها كيشريها ليها باش نعطيوها ليها مسكينه. ايوا يلا بنات ها نتوما معايا نشوفو شنو بلاصه ناخدو، واش نمشيو عند هادوك السوق بيتزا ولا ناخدو غير كلاص ديال الساشيت. ما عرفتش غياخد لينا، الا جاب فينا خير وقع علينا فيها الشفا بيا الشفا تجابها لينا. يا خاويه البنات بان لي محال واش لقاوهم حالين، خصنا نسربيو سربه ياسين على الدنيا كتصفر. بان لي غير حنا وشي طوموبيلات قلالين غاديين. واو كاين تما كاينه شمشيشه ها حنايا. شوف خديت انا هذا راجلي خدا ديال فاني، ها هو جاد. وريهم شنو خديتي، وريهم شنو خديتي. لا يوريكم السونتر فيل شنو فيه دابا. لا ما نقول لكم. قال لي راجلي سكتي والله ما ندوي. وين بغا يفهموني ماما طاسه القرطاسه هادشي اللي كاين هاد الوقيته هادي. شنو ولي ندخل البلديه 11 بيله هادي. علاش ما كيبان؟ ايوا راه يجي البوليس دابا غيبدا يجمع كلشي. انت شويه غتبدا تسمع هذا البوليس. ياسين حل ليا. جبنا معنا شويه الحمص الرطب عندك هذه. لا من هنا جبنا معنا الحمص الرطب، جبنا معنا الذره، ونمشيو ندوسو نتفرجوا شي فيلم ولا شي حاجه. ثانك يو. يلا الفتيات نطلع للدار، هانتوما معايا. مشيشه هربات اجي يعطيك غير تاكلي، غير يعطيك غير ميمي. جا راجلي باش يعطيهم ياكلوا. ها هي هذه اللي كتكون عندنا في العماره، هي هذه، هي هذه. هي شافتو ما هرباتش حيت عارفه، والاخرى هربات. وغير الماكله غير الماكله اجي. هاي غاده عنده، دي غاده بكل ثقه في النفس. ندير نحطو في مكان واحد. يلا ها الاخرى جات شمت ريحه الماكله وجات. هادي شبعانه، هادي شبعانه. ها الاخرين دابا تمو جايين تما لهي. المهم البنات صافي حنا طلعنا. المهم دابا غادي صافي غنبدل حويجاتي وغادي نعسو. ماشي غنعسو، قلت لكم غادي نتفرجوا زعما عاد نعسو. اش بغيت نقول لكم البنات، اللي كتعرف عافاكم شي جي بي اس زوين ديال التليفون اللي كيوريك الطريق مزيان والطريق مختصره، يبارطاجي معايا ولا يقول لي سميتو نتيليشارجي. الله يعطيكم الستر. محتاجه شي ابليكاسيون ديال الجي بي اس تكون زوينه بزاف، اللي تكون زعما كتوريك الطريق مزيان. صراحه كنت دايره داك ووز ولا ويز ولا ما نعرف، ما عقلتش بالضبط، ولكن بان ليا واش انا ما عرفتش نخدم به ولا هو ما زوينش. المهم تقولوا لي شنو الابليكاسيون كتستعملوا نتوما فاش كتكونوا غاديين لشي بلاصه شي مدينه ما كتعرفوهاش. عطيوني السميه ديال الابليكاسيون. يلا دابا غنخليكم البنات ونقول لكم باي باي عليكم. نتمنى هذا الفيديو يكون دوز لكم واحد الطاقه ايجابيه زوينه، يكون بسط لكم الحياه الزوجيه، ما تكونش كتبان لكم معقده. المهم ما نزيدش نطول لكم اكثر معكم، نقول لكم باي باي، كنبغيكم وكنموت عليكم.